مساء الخير. مساء الخير أصدقائي الزوينين، صحابتي الفنات الغزالات، الدراري الظريفين اللي كيتبعوني، حمزة الظرافات الغزال. خالتي ربيعة، اخت خالتك ربيعة مسكينة ما عندها جزار. او لا لا. اختي سعدية دينغير، سالو بيبي، سالو مون كور. Merci pour les conseils pour les mariés. Ah, البنات attention attention attention. اختي لبنى الغزالة، لاله زهراء. شطادوغ الزين. خاصنا نبداو نديرو انا وياك دي ديو بحال هكا في شخصية ربيعة وفي شي شخصية ديال بنت خالتها مثلا. نبقاو ندير ليا مشاكل، ندير لك مشاكل، فهمتي. انا بحال الا بغى يضربني البرد بحال. كتعرفوا داك الضرب، داك البرد ديال لاكليم. حيت عيقت بلاكليم بزاف هاد الايام، سخن الحال وانا وركت. السوجي دوجوردي جو نسي با، انا ديجا درت لكم السوجي راه في لي ستوريز. الله ودي داك السوجي د ستوريز كله مازال ما باقا السوجي اخر في اللايف. انت في سيدي رحال لا؟ ديري ربيعه بعدوزها، مازال ما عندهاش العدوزه ربيعه. ربيعه باقا كتحلم تزوج، ولكن عندها العكس. مازال ما تزوجات. خويا منير ناري جو في لي ستوري، ما تشوفهمش المحمى ولا شاده في حبل، صافي سير. سربي. عندي شويه سكينجبير مع مع العسل الحر عندي. اهلا مايا، اون تادور ما ميغي مي كوبين، بوسيهم ليا كاملين. كيف بقات ربيعه؟ ربيعه كتجبدوا عليها الماضي مسكينه ما كتمرض. On peut reparler du même sujet des stories. Why not? عزيز قال لي جهنم ان شاء الله. الله اعلم شكون غيسبق وشكون غيمشي لها ولا لا. متاكد من نفسك زعما باز. Alors ça donne quoi les jeux verts et de légumes au petit-déj? C'est génial. Je découvre un nouveau mode d'alimentation. كتحسي انك كديري الخير في صحتك، كتحسي انك tu te fais du bien tous les jours. كنشجع الناس كاملين اللي يقدروا يشريو ان اكستراكتور افخوا، بداو ديروا لي جو دو ليغوم افيك ان فروي، وتمتعوا ليا في صحه جيده ان شاء الله. وما تنسوش بان خاص ضروري يكون تكون اش كيقولوا البي اتش ديال الماكله كو فوز انجيري، ولا خاصو يكون الكالان. يعني خاصكم تاكلوا خذوا بزاف ديال لي زاغروم. تقدروا كيف الناس اللي متبعين الريجيم اللي عندهم الديابيت خذوا الخل ديال الهنديه. مهم حتى شي نهار نهضروا على هادشي بوحدو. كي دايره اختي مايا؟ اختي لاباس الحمد لله. On peut parler de Royal Air Maroc, l'annonce d'hier. Walhamdoulilah, alhamdoulilah. Ils ont, c'est un record. C'est un record على les billets d'avion. مرحبا بكم، مرحبا بكم في المغرب. شنو هو الموضوع اليوم؟ ما طلعش لي في ستوريات. سيري خرجي تفرجي في ستوريات ورجعي. ربيعه حتى انا تعرضت للخيانه. اش كتقولي في هادشي؟ دابا تكبر وتنسى. ياما ياما. ويانا يانا يانا فرحانه غاديه نتلاقاه نهار الحد. ناري بغيت نقول لك واحد الجمله ما قدرتش نقولها دابا. فمي كياكلني. ناري كون كانت عندي الحريه التامه في لي ريزو سوسيو كنت غنقول لك واحد الجمله كنا نشبعوا ضحك. ودخلي في الموضوع نيشان اختي، ودخلي في الموضوع نيشان دايره معاك الرونديف ونهضر انا وياك. لا داويه. ويتك على جو تيم مايا. ميرسي حبيبه، تحياتي لك من كندا، مرحبا بك عندنا ان شاء الله، ان شاء الله سي بريفو. مايا بوغوسا احبك، انا احبكم نقولها انا ولا لا لا سكوت سكوت. جي مون فول جودي ماتن، ما فاليزي ديجا بريت. مرحبا بك في بلادك والحمد لله الامور تكون بخير وعلى خير. غرو بيزو دوبي كان، بيزو. عزيزه عليا هاد السيده، الله يبارك فيك. خاصك تجي لبلجيكا، وانا راه مخلصه في جوج سواريات في بلجيكا، واخده دوز افونس من قبل الكوفيد، دونك تابعاني. عزيزه عليا بلجيكا.
ما شيري بليز ميكروبليدين ولا شيدين؟ هذا سي دو شيدين درتو في ماتريوشكا لو صالون اللي كنحماق عليه وكنموت عليه وكنتسطى عليه وخدمته ناضيه بالجهد. شو لا مانيكور كيخلع الله كاينش الغلط. الزين ديالي تحيه من صفرو بيزو ليك. ما رايك في الزواج المختلط؟ انا بعدا امبوسيبل، راه كنحاول، انا كنسحب لكم ما كنديرش محاولات، كندير محاولات في الخفاء وكنتاكد بان ما يمكنش. تكافينا حتى مع ولاد البلاد، بقى لك تكافاي مع البراني ما عارفاه منين جاي، وهادو هنا كنقول لكم خاصكم تعرفيه منين جاي وكيفاش وعلاش وفين كبر وفين دار وفين هادي. ما بالو كيقاوري ما عندك عليه حتى بلان، ما عندك عليه حتى دوسي، ما عندكش حتى شي جدر على جدبوه والو، حتى هو سيري انطليقي. هاي مرحبا بك في ايطاليا قريبا. انا قلت لك مايا بالعربيه ما فهمتش اخويا اش بغات تقولي. كنموت على مايا وكملت عليا ربي يحفظكم ليا. تحيه من الناظور، بيزو الناس الناظور. كنت باغا نعيط لواحد واحد الصديق عزيز عليا، تسناوني نهضر نقول ليه جوج كلمات ونعاود نرجع لعندكم. تا هو قريب يجي مع هو اللي بقى. شوفوا في لا ليست دامي كو جي بقاو عزيز عليا من غير شرف وسوس وصحيبتي لي هادو جو لي زيم بوكو. هذا تا هو عزيز عليا حيت فايت غلطت شي دو فو ولكن سيتي با ميشون ولد الناس تري سي ان امي. تنسالي معكم نعيط ليه. الريحه اللي دايره عجبتني، شنو سميتها؟ ناري شميتيها ياك؟ ناري لي غيد فراسكم. كنكره هادشي، كنكره لي غيد. ما يحتاج. انا فرحانه حيت غتجي السيمانه الجايه. مرحبا بكم. جدر على جد بوي. لا تقلبتي معايا انت، ما فهمتش الزين. شنو تقصدي؟ واش المقصود ديالك اختي؟ تحيه من الجزائر بيزو. ليلى ما كوبين ويلي ويلي ويلي. ما بقيتش تا كوبين. tu as le droit de me détester. je te vois demain. ليلى ضروري. moi aussi tu m'appelles, ne m'oublie pas. واخا حبيبه ديالي je t'appelle. mais tu vas venir toi, je pense que tu vas venir. Maya, d'après toi combien de temps des fiançailles doivent durer? عام. Comment surmonter un complexe? Je suis petite de taille. بقيت ضربي في الطالون، ضربي 20 سنتيم الطالون وهنينا صافي. شدي الارض عادي. الحمد لله الحمد لله على داكشي اللي قسم عليك سيدي ربي. اختي دولنا على ليله الدخله عافاك مايا، خليها مفاجاه. Tu n'as pas pu enregistrer. Il est enregistré sur la tablette. Je n'arrive pas à le poster. اختي الا بغيت نولي نهضر مزيان بالفرنسيه شنو ندير؟ سير تقيد في دروس للفرنسيه. تري سامبل تو سامبلومون. Enfin, j'ai trouvé la bonne personne. Merci pour tes conseils. Vraiment. بصحة والراحة الزين. Maya parle de sujet de stories. Je peux te dire لكم جبدوني. Maya, tu penses quoi d'un homme qui me demande de laisser tomber mes études pour qu'on se marie? هذا كتسدي على طاسيل تمو. هذا الا بقيتي شاده معاه ستون انتي حمار. شي واحد باغي يمنعك من اقوى حاجه تقدر تخليك انديبوندونت في هذه الحياه اللي صعيبه بزاف وكيقول لك حيديها. كس لي 500 مليون في الكونت باش نهار تقلب عليا وجهك او الحامضه ما يبقاش فيا الحال انني ما كملتش قرايتي بور تو فير بليزير. ها واحد ليه وها واحد لقبيلته وها واحد لك حتى انت ما سديتيش عليه. حبسي قرايتك. اش مفرش ليك؟ اش موجد ليك؟ اش عاطيك البديل؟ وانا متاكده ما كاين لا بديل وحازق ومقود عليه. هي 3 وباقي عندك الجرأه كتسوليني. حبسي قرايتك. فين هي الفيلا اللي غيكتب لك في سميتك في المقابل باش النهار يقلب عليك؟ حيتاش 100% غيقلب عليك واحد النهار لان الحياه دايره بحال هكا. ولا على الاقل ينهزرك وطلع ليه في راسو وتولي علاقه بيناتكم بحال خوت. ما يقيسك على عام ونص عامين وحكا هو مريض فيه السخفه فيه السكر فيه الطونسيون فيه الكوليسترول وديما كيلقى لك السببات.
ديك الساعه تعرفي عليه باش غتكالي، حيت الراجل ملي كيكثروا فيه الامراض وما كيبقاش معطاء، ما كيبقاش سخي. هذا الا كان عنده الفلوس ومستعد انه يكاسكي عليك، وانا متاكده انه ما يكاسكي عليك حتى وزه. ومتبقاوش تجبدوني، نقدر نخسر الهضره دابا. يا حبسي تي زيتود. لاش اخويا انت شكون؟ واو. وتصيبو هو مقتنع بانه مرتو ما خاصهاش تحب، صافي حبسي القرايه. قرايتك بنيتي ودبلوماتك وحرفتك، الا ما عندكش القرايه يا بنيتي اللي تقعد عليك. غالطين كيسحب لكم فريمون بان الحياه كتبقى غادا مقاده، ولد الناس عمر ما غيتقلب عليك، عمر ما غيضرك. فريمون متيقين دي شوز واو. زيزوبيلا ما بقيتش غنكون كاينه، لا وقع واحد الخلاف ما بقيتش غنجي. عافاك اون بون ادريس بور لو بوتوكس. انا غادي نديرو عندك فدوه الديرماتولوج اللي كنتعامل معاها دوبي ان مومون، غنديرو عندها البوتوكس. هادشي البوتوكس ما تخافوش منه، يعني كاع لا وكاع مثلا بحال انايا واحد السيده كنعرفها صوبت عند واحد مشهور في المغرب، هادي وصلت لها هنا، كتسناي واحد 3 سيمو كتهبط لك، هذا دون لو بيغ دي كا. اما بيبي بوتوكس راه شويه شويه شويه. شو انا كناكل لافوكا، كناكل البيض بلدي، كنفوت شويه كينوض ليا الحبوب. عايش برو او بيان ماتريوشكا سيل تو بلي مريمه. ما عايش برو كاينه في باريس وماتريوشكا في كازا، زعما جوج المناطق بعاد بجوجهم واعرين. واش راح يعطيها الصقعه؟ مو نواره والله. لا ديديكاس اختي مايا. Il faut que je te parle sérieux. Qu'est-ce que tu veux, Fouad? T'as besoin de me parler sérieux. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que t'as envie de me dire, Fouad? Oh là là, Fouad. J'adore ton prénom, Fouad. S'il te plaît, Maya, ton avis, les hommes, ils préfèrent les femmes avec un peu de forme ou femmes féminines؟ كل واحد واش كيعجبو اختي. شوفي انت اش عاجبك. شي تكوني انت عاجبه راسك راك نجحتي. اما ديري راسك تعجبي هذا بغاك غليظه، الاخر بغاك ضعيفه، الاخر كيبغى فورمه اورانجينا، الاخر كيبغى فورمه البعويده، الاخر كيبغيها فورمه التفاحه، ما غتساليش. يعجبك اختي غير راسك سي ديجا بيان. اللي كيسول على البيلينغ تسناو تيخرج الصيف، ما كاين لا بيلينغ لا والو دابا، ريحوا تصنتوا لعظامكم. مايا كومون اريتي لي سيكروغي. حتى انا كنعاني من نفس المشكل. كاين شي ايام جاريف نشد في راسي، وكاين شي ايام ما كنقدرش كناكل لي سيكروغي. مايا دولنا على الطريقه. ها اموري ميو سيتي ادورو بفاي. ما فهمتش. بونسوار لابيل. جاوبي ليا هذاك ايتبع لي محمد. ما نجاوبوش، خلي لي حمار حمار. ما يا كونساي سوان بور لي ماريي اون سوليوشن بور لي سيرن. سيري اختي عند ديرماتوس شوفي لا دير لك واش كيديروا الفيلر ولا كيديروا دو فيلر. سيري اختي عمريهم، ولكن عمريهم واحد شهرين قبل باش حتى الا ما عجبكش الريزولطا ما تكونيش قريبه للعرس. اللهم يا كاينه غير وحده ما منها 100. احبك انا احبك. ميكرونيدلين ديروه عند لي ديرماتو، ما ديروه. شوف ميكرونيدلين احسن حاجه يدار عند الطبيب وهنيونا. مايا وتجاوبيني راه بغيت نعرف رايك حيت كتعجبني طريقه تفكيرك. وشنو هو المشكل اصلا؟ مايا كو بونسيو د لا بوليغامي تا هو قد على راسو، عادي قد على وحده، عادي قد عليها جوج. اش كتخربقوا؟ بوليغامي وجينيرالمون هذاك اللي كتلقاه بوليغام كتلقاي والله حتى مقوده عليه، وحق الله العظيم لي مويان عيانين. وحتى الصحه اللي حق هذاك اللي منوضو باغي باش ياخذ جوج باش يبدل ما كاينش، حتى هو مزاحم. لا بغيت جوج عيالات، لا بغيت 3. انا الحلم ديالي ندير 4. كاين فرق ولدي ما بين الحلم وبين الواقع. الحلم ديالك انك دير 4 العيالات ويبقاو يضاربوا عليك، هذه باغاك نهار الاثنين، الاخرى باغاك نهار الاربعاء، الاخرى باغاك نهار السبت. الواقع ان ما عندكش اولا علاش يضاربوا عليك، هذه الاولى.
ثانيا لا فورما لازين لا فلوس، حتى الا كان الزين غيكون حازق. كان الفلوس غيكون خايب. كان زوين وفي صحه جيده غيكون حازق. كيما شوفوا فيما درتو كتلقاو سونس انتردي. انا بعدا بالنسبه لي فيما كندور وليت كنلقى سونس انتردي ما بقيتش قادره نتشجع على شي غولاسيون. نعاود نقول لكم راه كنسرح عينيا وكنعطي فرص والو ما كاينش. اي بيان سور توت لي كاتيجوري، ماشي زعما كنختار كل مره كندير تغربيلات عازله في الستيل. لا في اي ترو بال هكا باش تخسر على كدار، باش نرونها على كدار يضيع لي انا الانرجي ديالي ويضيع لي وقتي. تنولي راضه مع البال داخله بكري ومبرزطه ومرونه وما عاجبوش الحال خدمتي ومهم ضارب حسابه تفو على بوكيمونات كي دايرين.